السلام عليكم. بغيت اليوم نتقاسم معكم طريقة تحضير سلو او كي كنقولوا حنايا الزميته. طريقتي الخاصه في التحضير ديال الزميته. مهم هاد المقاييس اللي كتشوفوا قدامكم هي تقريبيه. انا بغيت ندير هاد القياس باش على حساب المبتدئات وعلى حساب بزاف ديال الناس الا بغاو يديروا كميه قليله. هاد الكميه اللي انا غادي نقدمها لكم ديال 2 الاشخاص 3 الاشخاص. عندنا هنايا هاد القياس ديال الزلافه. زلافه كي كتشوفوا معايا، زلافه ديال الطحين محمره ومغربله، حيت ملي كنحمرو كيدير واحد الحبيبات. خاصنا ضروري نغربلو الطحين. عندنا قياس ديال هاد الكاس فيه الزيت مسخنه وذوبت فيه، زدت عليه شويه ديال الزبده. دابت داك الزيت سخونه. عندنا هنايا سكر كلاصي او السكر الناعم. هاد القياس نص كاس، وكيبقى سكر كلاصي على حساب كل واحد القياس اللي بغى يدير. عندنا هنايا كاس معامرش ديال القوقاو محمر ومطحون. عندنا هنايا كاس ديال اللوز محمر ومهرمش. عندنا كاس ديال هاد القياس، الكاس صغير ماشي هادو، ديال تيلان وديال الجنجلان نفس القياس. الجنجلان اللي محمر ومطحون، والنيت حتى إلان محمر ومطحون. زريعة الكتان حتى هي محمرة ومطحونة، هاد القياس. والجنجلان ما مطحونش هذا. وعندنا هنايا زلافه ديال اللوز للتزيين. عندنا هنايا معلقه صغيره ديال المسكه الحره اللي طحنتها، ماشي معلقه صغيره، ولكن راه كاينه معلقه ديال السكر مطحونه فيها شويه ديال المسكه الحره. معلقه كبيره ديال القرفه كي كتلاحظوا معايا. عندي هنايا 2 معالق كبار ما بين نافع وحبه حلاوه اللي حتى هما صهدتهم، قليتهم وطحنتهم وغربلتهم. خاص ضروري يتغربلوا. نبداو بطريقه التحضير على بركه الله. الاول نديروا الطحين، نديروا العناصر الجافه هي الاولى. ما كنظنش انا هذا البول غادي يقدني. نديروا قوقاو، نديروا اللوز. هانتوما كي كتشوفوه مرمش. نديروا الجنجلان، إلان، زريعة الكتان، الجنجلان ما مطحونش، المسكه الحره، القرفه، النافع وحبه حلاوه. غادي نبدل هذا البول لحقاش ما غيمكنليش نخلط فيه هاد العناصر. ورجع هنا بدلت فين غادي نرول. غنحرك العناصر الجافه مع بعضياتها. هي الاولى،
دابا غادي نزيد الزيت والزبده ونشوف هذا القياس واش غادي يجمع لي هاد العناصر الجافه. الا ما قدنيش في الجمع ديالها غادي نزيد. خاصنا نخلطوها مزيان بهذه الطريقه. ندير بهذه الطريقه. الا كانت مازال خاصها نزيدها غادي نزيد الا تجمعات لي مزيان وما تفتتاتش يعني راه ما ناقصاش صافي. ما نزيدش الزيت والزبده. جبت المول وفرشت فيه الفيلم اليمونتير وكندير فيه دابا الزميته. وغادي نقلب فيه الزميته بهذه الطريقه. اللي قلت لكم اللوز باش للتزيين نديرو على هذه الطريقه. والتزيين كيبقى اختياري. الزميته ديالنا وجدات. كنتمنى تعجبكم طريقتي في تحضيرها. حاولت نقدمها بطريقه عصريه على هذا الشكل ولا على هذه الاشكال بالنسبه لوليداتنا. وعلى هذا الشكل الى جاو عندنا الضياف كنقدموها بطريقه راقيه. طريقه التقديم كتبقى اختياريه. هي كنحاولوا اننا نخرجوا من داك العاده ديال اننا نقدموا الزميته في طبيصلات مع المعالق. كنتمنى تعجبكم فكره اليوم. ما تنساوش المشاركه على قناتي بالضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. شهية طيبة ورمضان مبارك سعيد.